أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. إنما يتذكر أولو الألباب. إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة
وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية فمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو الذين يوفون بعهد الله الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى جنات عدن والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وبعد إخوة الإيمان والإسلام، عشنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة. تلا علينا ذلكم العالم الإذاعي المعروف فضيلة القارئ الشيخ سيد عبد الكريم الغيطاني، قارئ باتحاد الإذاعة والتلفزيون جمهورية مصر العربية والعالم الإسلامي كله، والمقيم بكفر سليمان البحري مركز ومدينة كفر سعد بمحافظة دمياط. زعنا عليكم